رمضان كريم. تيم حسن. في النبي مثلوا. انت بطلة. حسب رؤية الهلال. سؤال كتير صعب. سؤال هيك ملغوم شوي لشوف اذا العالم ممكن تعرف. نعلم أجيال. مرحبا. أهلين. كيفك؟ الحمد لله. رمضان كريم. علينا وعليكم. رح اسالك كم سؤال، وحسب على كم سؤال بتجاوبي رح تربحي معي جائزة. تمام. جاهزة؟ جاهزة. ما هو اسم أول مسجد بني في الإسلام؟ مسجد قباء. هي أول جواب جاوبتي عليه صح. كم مرة ذكر شهر رمضان في القرآن الكريم؟ مرة واحدة. سورة البقرة. صح، سورة البقرة. ما هو أول عمل قام به الرسول صلى الله عليه وسلم بعد الهجرة؟ سيدنا محمد بناء مسجد قباء. بتعرفي وين المسجد؟ بأنو بلد؟ بالمدينة المنورة. بالمدينة. بالمدينة المنورة. ما شاء الله خبرتك عالية. ايه معلمة. شيء طبيعي، عم نعلم أجيال. طيب رح أسألك سؤال جديد، من هو الصحابي الذي لقب بالفاروق؟ عمر بن الخطاب. ما هي السورة التي تبدأ بيا أيها الذين آمنوا؟ كأني كل أسئلتك عن سورة البقرة. سورة البقرة. أنا ما تخيلت ممكن حدا يجاوب عليهم بهالسرعة بصراحة. إيه عم أقول لك معلمة وعندي أولادي عم درسهم وهيك، فدائما على اطلاع دائم يعني. كم عدد أيام صيام رمضان في السنة الهجرية؟ ممكن 29، ممكن 30 حسب رؤية الهلال. صح. بتعرفي بأنه ايمت آخر مرة كان 29 يوم؟ ما بتذكر، هلا هذيك السنة صرنا 30، اللي قبلها يمكن كمان 30. طيب ماذا يسمى الطعام الذي يتم تناوله عند الإفطار في رمضان؟ طعام الإفطار. الإفطار. هذا السؤال هيك ملغوم شوي لشوف إذا العالم ممكن تعرف. لا الإفطار. أسألك آخر سؤال. طيب تفضل. جاهزة؟ شو هو الدعاء الذي يقال عند الإفطار؟ اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وبك آمنت وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. والله بتستاهلي عن جد جائزة كثير حلوة. تفضلي، أنا بتمنى تحطيه على المائدة. أكيد. شكرا، تسلم. ورمضان كريم. الله يسلمك، علينا وعليكم وعلى البلد إن شاء الله يا رب. مرحبا. أهلين. كيفك؟ الحمد لله. تعرفيني شو اسمك؟ هيفاء. هيفاء؟ ايه. هيفاء عاش الأسامي، أنو صف؟ خامس. هيفاء أنت بتصومي؟ ايه. بتصومي؟ ايمت أول مرة صمتي بأنو سنة؟ والله هي أول سنة يعني بدي أحكي الصدق، لأنه ما كمان هديك السنة صمت، بس آخر أسبوع ما قدرت أكمله، ماما ما سمحت لي. طيب وهذا رمضان بدك تصومي كله؟ ايه. إن شاء الله. إن شاء الله. رمضان كريم. علينا وعليكم. رح أسألك سؤال قبل ما نبلش، لو صح لك تجيبي حدا لرمضان تفطري أنت وياه، مين بتنقي؟ حدا مشهور. مشهور؟ مشهور ولا من العائلة؟ لا مشهور. والله أنا ما كتير بعرف مشاهير. طيب مين بتحضري أنت؟ كيف فينا بحضر؟ يعني مثلا مطربين، ممثلين، مين بتحبي؟ تيم حسن. بتجيبي بتفطري عندكم؟ بتجيبي بتفطري عندكم ولا بتروحي بتفطري أنت وياه بشي مطعم؟ لا بنجيب ونفطر. طيب رح أسألك سؤال ثاني. ايه. إذا كنتي أنت وأبوكي وأمك وقالوا لك إنه أنت لازم تاخذي حدا معك واحد على المطعم تفطري أنت وياه، بتاخذي أبوكي ولا أمك؟ سؤال كتير صعب. ماما أول مرة جاي بابا. يعني أول مرة بتاخذي أمك؟ ايه. أنت بس مع إني بحبهم نفس. ليش اخترتي أمك وأبوك؟ لأنه بابا إنه هو بيطلع على شغل فشبعان من هالشغلات. طيب okay، جاهزة لأسألك أسئلة عن رمضان؟ أنت كيف معلوماتك العامة؟ كويسة. يعني شطورة. ايه. طيب بتعرفي شو اسمه أول مسجد بني في الإسلام؟ قباء. بطلة. بتعرفي وين موجود شيء؟ لا. المدينة المنورة. المدينة المنورة. برافو. طيب رح أسألك سؤال ثاني، كم مرة ذكر شهر رمضان في القرآن الكريم؟ مرة واحدة في سورة البقرة. أنت بطلة. شكرا. رح أسألك سؤال ثالث، جاهزة؟ شو أول عمل قام به الرسول صلى الله عليه وسلم؟ بناء مسجد قباء. أنت بطلة والله بطلة. لكن رح أسألك آخر سؤال، إيه؟ من هو الصحابي الذي لقب بالفاروق؟ صحابي عمر بن الخطاب. أنت بطلة. الله يحميكي. ليكي رح ربحك معي جائزة معنا. شكرا. رمضان كريم. بتعرفي تضوي؟ عليكم. هذا وين بدك تحطي لها فانوس؟ جنب صورة جدي الله يرحمه. الله يرحمه حبيبتي ويطول بعمرك وعمر أهلك.